هي الحقيقة الوجيعة كبيرة برشا، باش تلقى كلام تنجم تحطه على قدر الوجيعة من وقع اغتيال الشهيد والرفيق شكري بالعيد. الحاجة اللي شدتني اليوم العباد، معناتها حاجة ما مريتهاش حياتي الكل، ما ريتهاش حتى 4 جانفي، ما ريتهاش في شارع الحبيب بورقيبة، من جبل الجلود لجلاز كانوا 500 متر وتعداو، ما حسيناش بالثنية، ما حسيناش كونك ما حسيتش، انا ما حسيتش كوني ماشية ورا جثمان، حسيت كوني ماشية ورا بطل، حسيت كوني ماشية ورا انسان قدم روحه قربان لتونس. تراب تونس تسقى بدم شكري بالعيد. ما نعرفش الناس اللي قتلته شنو كانوا يتصوروا، شنو هي الرسالة اللي حبوا يبعثوها لنا. على القليلة أنا وصلتني واحدة: لم يزدنا إلا عزما ولم يزدنا إلا تمسكا بالشيء اللي دافع عليه شكري واللي باش نقعدوا ندافعوا عليه. إذا كان هذه هي الرسالة، إذا كان فما رسائل أخرى أتى توصلنا، بالنسبة لي ما هي إلا بداية.